تسمن سير لا ما سير، سير اصاحبي سير. حتى حنا دوينا معك على هذيك مايا، قلقلناك لقينا هادشي بصح. اذا الاخرى كتبغيني، اذا واخا عصبية وما تبغيش اي واحد، باينة فيها نرجسية. ملوكة ملوكة بعت لها جواب، ملوكة ولا ردت عليا، ملوكة ايه الاحوال، طمنيني على صحتك، ملكك مالكي مالكي مقلقة. عاودي لي يا ملاك. مالكي بحال مثلا نقولوا تزاديت في شي عائلة اخرى، وانا خوك الصغير كاع وانت كبيرة ومطلقة 4 المرات ولا خدمة ولا ردمه ورجعتي لينا للدار. غنبغيك تقولي لي، نقول لك اي حاجة نعاونك. حنا تعتبري live ما دايرينوش، هادو راه اللي هو داخلين بيناتنا باش زعما كيبينوا عيوبنا بعضيا، اما راه اعتبرنا privé. ما لا عاودي لي مشاكلك، نساي ال live، راه اليهود هادو راه كلشي كيتنسى. عاودي داكشي اللي غنقولوا. عقلت مالك راه دوينا appel vidéo، مشي يلاه خرجت من الحبس باش وكطلب من دياري. سباتني؟ لا لا، واخا تسبني ما تسباش. ويلي مالك تسبا؟ مالك راه تا والله تتصدمك مالك بالله. صيفط شي جولة مالك الله يرضي لك، غيشدو دريلو ويقول لك شو اللي يلعب الجولات. اضحك معاك، صيفطو باش راه باغي اسد. نطلع شيماء، طلعي شيماء جامايكا. شيماء هق هق، سمحي لي نطلع هق هق هق. ما الهق هق عندي، هق هق عندي، نطلع هق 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 مع الوقت شوية. والله الا الوقت غادا دايرة بالله. كي دايرة مالك؟ مالك مالك وليتي نرجسية فارسيه؟ علاش؟ مالك زدتي في ال volume ديال الايجو ديال الجمال ديالك. اليسا زوينة، اصاله زوينة، ناسي عجرم زوينة، انت زوينة، شيرين زوينة، هيفاء زوينة، ولكن هاد الايجو اللي غادا فيه راه بزاف. مالك مالكي واش غالي زيان الدصر؟ علاش شاشة كيفاش دوات زوينة زعما، راه بصح زيانت تنوضي من التمركين تهضري معايا توقدي شوية، دوات بشوية زعما راه بصح زوينة تصرفت. تهضري توقدي معايا شوية، تي مالكي وليتي واش مريضه ولا طاح لك ال tension؟ خليني نهضر. bien sûr سيري هضري، انا غندير واحد جوج تواليت، ولكن راه معايا انت في الاذن، الاذن راه صاغيه المنامة. مالك ولات cute والله. قريتي شي كتاب؟ اي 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 وتي سيري راه كنجي كنت وتي سيري من الهضرة كنمشي ندير pipi و pipi و pipi اللي كان عند الرياض عليا. والله العظيم هذيك دوز. واش يضرب هذاك الشيء ويجي عندي تاني يبدا يتملق ونخليه يكملها. بسطوف كبير بسطوف. ايوا تيداوي مع بسطوف بحال اللي دايز بعدا بو الحانوت. سمعيني سمعيني، مالكي وليتي هكا نرجسية؟ مالكي مالك؟ انا نقدر ندخل الحبس على هادشي وانا ما كندير والو. دابا انا وشي غادي ناكل تمره فيها اللوز والكركاع، تاكل قدامهم ويقول لك درتي لاباس، حنت niveau. واش فهمتي؟ ما فهمي شوية مالك. انت راه ما عارفنيش شنو دايرة لك، انا عارفاش. انا كنبغيك مالك. شوف انا حاطه بك شكاية لانك عند من؟ واش نقول لك انا عند من باش نعرف فين غادي نحبس نمشي ليه، خلينا نوجد المنطق. انا واش كتاب عليا انا؟ انا وجدت لك الشكاية ودرت السيدي، وجدت السيدي. اش من سيدي؟ في السيديات ديال فان دام ولا ديال جاكي شان؟ وجدت السيدي بانك تتحط عليا ديال ماد ماكس. حطيتي عليا باطل. سيدي ديال ماد ماكس. فهمتي؟ حطيتي عليا باطل الياس. وانت ما حطيتيش عليا دابا باطل، قلتي لي مشى يدير هذا ماشي باطل. دابا نمشي بالكاميرا غادا تلقاي غير الماء وتلقاي التمر، هذا ماشي باطل. باطل. وانا اي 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 واش انا كتاب عليا مالك؟ مالك كتاب عليا انا غير نخرج نتسالح شوية نعاود نرجع للحبس، تبغي عليا؟ ولكن خصك تعرفي اش كتقولي، ما تبقاش تحطي في الباطل. انا راه ما نقول شنو الباطل حطيت عليك ملاك؟ هضري معايا شوية من التصارى وحيدي ديك. هي الباطل جوج مرات. الباطل الثاني، قولي الباطل الثاني. المرة الاولى قلتي لي طلعتيني زار مع عندك راه طاحت لك هذيك ال électrique. الحمد لله مني ما طاحش الكاس بعدا ديال. فودكا. الباطل الاول حطيتيه عليا وكاين رمانه بلطال. شكون رمانه بلطال؟ حطيت هذاك المسلسل. شوف الياس. صافي، صافي، سمح. Sérieux alors. OK, de rien. المرة الاولى حطيتي عليا باطل مع ديك طراو تابي غرامي ما عاد. ما تقصريش عليا، ديك اخر وحده تقصري عليا هي هذه اولا، وطلعتي قلتي شي حاجة اللي ما خصكش تقوليها. المرة الثانية حطيتي عليا باطل اخر، OK. اما بطل الباطل الاول ولا الباطل الثاني؟ الباطل الاول اكثر من الباطل الثاني. آي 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 آي. طير على الباطل الاول. اذا نتفاوضوا على الاول بلا ما نمشيو للثاني. الاول كنعتذر. حقاش لما دابا. تبقاي غادي ديري في المشاكل. غنبقى ديما نجرب حق برنابيو. خاصك ضروري تحدي لي الحدود ديالي. يلا عاودي لي اش باغا تحدي. صافي انت ديكلاريتي وجدتي راسك. المهم انا وجدت الشكاية ووجدت السي دي. اش شكيتي فيها؟ قلت لهم هاد السيد انا مزوجه وكيحط عليا الباطل، بغيت ناخذ حقي، انا خصك تعطيني حقي حقي. ماديا ولا بغيتي ندوزو حقك سجن؟ انا تحطي لي حقي لي طبيبه نفسانيه هاد السيمانة كله وانا كنتعالج عند الطبيبة النفسانيه. واش قالت الطبيبة النفسانيه؟ اش قالت لك؟ الطبيبة النفسانيه قالت لي تتابعي قانونيا، ما عندوش الحق يهضر فيك وانت هادي راه ماشي طبيبه نفسانيه، هادي راه محاميه. انا مشيت عند محاميه صاحبه طبيبه. لا، مشيت عند psychologue. Psychologue، يمكن ما لقاتش شي حل وقالت لك عند psychologue. ما خصهاش تقول لك déclare، خصهاش تلقى الحل حيت باش انا ما نجيش عندها، راه باغا قال لي تجيني عندها. واش فهمتي الفكره؟ قولي لي انت، طمنيني عليك. دابا انت طلعي مع وحده وشوها. يلا كنا مزيانين. انا بنت الناس وبنت الخير وبنت الناس. مالهم هما ولاد لاماسيا؟ لا، هما ولاد لاماسيا هما. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. لا ما لا لا والله ما نوصلوش الهضرة ملاك. الله يحفظك ملاك. شوفي كيفاش كنسحبها بصح معاك. والله الا كنسحبها بصح معاك، والله الا وليت نسحبها بصح معاك. وشوف كيفاش كندير لك. ها ولا ملاك خليها في صدري، مسحها في صدري. صافي مالك، ما تكونيش تي divisionnaire. ولكن خليك شوية spontanée. عرفتي شنو اللي بقى فيا؟ نعم بنتي. ان طالعه مشوهة ديال التيك توك. وانت cute. فهمتي؟ كبرتي بيه وطيحتي مني انا اللي بنت الناس. لا، هاي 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 ماشي 100%. وحده مشوهه. ماشي 100%. Oui، نقولوا ما تخش التيزميت. Allez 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 وات allez ما. انا حاولت. Allez non، عندك تكوني مطبعة مع اليهود، عندك مع الكريره كيعرض، عندك دير شي زبل. Arrête. انا ديما كنقول ملاك بنت عائله، وانا عارف الاب ديالك، الفيرمات اللي عنده، وعارف داكشي اللي عنده، وعارف الثروات اللي عندكم. انا وانت بعدا راه مشيتي مجوجه باجمل رجل في ايطاليا انا ذاك، وتخاصمتي معاه حنتي نرجسيه. شو كدير زعما؟ بصح ياك من بعد تعرفتي على واحد الانسان مغربي جميل ريفي، من بعد نزار سبيتي، من بعد علاش لا ماشي انا الرابعة تعبتها. ويا من كثرة ما عرفتش كتاخدي وليتي كتدخلي. والله تا بصح، اقسم بالله راه شوفي واش غنقول لك. شوفي ما ملكك. نعرف اشنو. ما ملكك الصلاة ديالي الصباح، لا، الصلاة ديالي الصباح، الصلاة ديالي قيام الليل. شوفي الصلاة ورا العشاء ندير live، ورا العشاء ندير live. بغيت ورا العشاء ندير live، نفيق الصباح نصلي الفجر، نعس، نصلي الظهر، ناكل، نتفرج شي فيلم ايراني، ناكل عاوتاني، نصلي العصر، نمشي la salle، نصلي المغرب في الجامع، انا بقى بارك تما حتى العشاء، نصلي تم ونجي للدار نصلي شوية تنخوي عليا الماء بارد وندير live. ما درت حتى حاجة مالك، ما عرفتش مالك انت، ما عرفتش شكون اللي حرشك عليا مالك. خرجات عليك بزاف الحوايج، خرجوا عليك وليت ياك. لا حول ولا قوة. دابا انت بصح مديكلاريا، بصح مديكلاريا، بصح مديكلاريا. راه سلبتوا لينا الحرية، راه سلبتوا لينا الحرية. في الحرية وليتي كتدخلي وتخرجي، وليتي كتدخلي وتخرجي. ملك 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 ملك، الموضوع اللي تخالفت فيه انا وياك هو انا قلت شينا زوين عليك، راه شغل قلت مثلا ميريكان احسن من. النيجر ولا احسن من ليبيا، احتراماتنا لليبيا والنيجر. راه عادي، راه ما عندك ما تقولي انت. واش نزار زين منك؟ نزار، حتى نزار. نزار زين مني، زين مني في حنيان الراس، زين مني في الهبله، زين مني في التبوهيل. قلت لي نزار زين مني، نزار راه زين مني تا في مخي اللي مشى مزيان مني فيه.